هلا وهلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعت لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. اليوم الفيديو مالتنا شوية مختلف، غسل الزوالي. دا اغسل، عندي زوليتين صغار، قلت بما انه الجو حلو خليني اغسل الطرمي واقعد اغسلهم، بحيث اصلا نسيت اصور. هسه دا اغسل تقريبا بالطرمة خلصتها، فتذكرت انه قلت خلي اصور. نازوزو دا تمسح نا اجونا. بنات، شو تحبون الفيديوهات؟ تحبون طبخ لو روتينات؟ شنو الافضل لكم؟ الطبخ. الطبخ؟ الروتينات. الطبخ. okay. الروتينات. الطبخ. انا ما دا اسالكم، دا اسال بناتي في اليوتيوب، بس يلا ما يخالف، شاركونا جوان ورزان. رزان تريد طبخ وجوان روتينات. جوان بدنا نسوي لك روتين مال غسل زولية. okay؟ خلينا ننظف. رزان مسحي زين. رزان احسك ما تمسحين زين، لو زينة شاقة وياك احلى مسح بالعالم وتمسحه زوجي. يلا جوجو، انت عليك شو تسوين؟ عليك شو تسوين؟ انت راح تجفين الزولية. okay؟ اي انت وزوزو، هو انتو اثنينكم. يلا اروح اجيبها. ما شاء الله اليوم الجو يخبل، ما اعرف، وحلو، لا حار ولا بارد، يعني جو طبيعي. نار الزونة دا تغسل، جبنا الزولية. تعي جوان فتحيها وياي، شيلي هاي الماسحة وخريها. رزان شيلي الماسحة. okay. ماما جيب سلاحي. خلينا ننقعها أول. طيني زوزة شوي بس أرشها وطشيها. بس خلي أفتح عليك. جوجو حبيبتي تجي لي الزاهي هنا بالباب لين ما أنقعها. صبري زوزة بس أرشها شوية. بنات ذول الزوالي اللي نازلين جدا كلش حلوات وسهلات، وبالغسل كلش مريحات. طبعا هذا شكلها اعتقد 3 ب4، لا 3 ب4، لا 2 ب3، لا مو هذا، رجعيه، مو هذا، ذاك الثاني. اي 2 ب3، عرض وطول. منو اجانا؟ ما اعرف منو اجانا. وقفي خلي اخذ جوا. هنا دا انظف وجه اخوي. ضحك، حطها هنا. هلا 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 بابا. هلا. قول والله. الموتور ما يحب الا الشعوات. يعني ما سواها. ما ادري، خليهم يبدلون. عاطلة. هلا. هالماكينة مالتي محترقة للأسف. باعوا مثل ما قلت لكم هالماكينة مالتي شوية قامت تعلس، يعني ما تخيط تقطع، فدزيتها المصلحة. هسه أخوي جابها فطلع الماطور محترق أو بداية يعني حرق، فقال له لهذا السبب فلازم تغير الماطور مالته، فما أعرف، خلي أشوف بعدين إيش أسوي لها. المهم هنا نكمل غسل. زين ليه وين القبق مالته؟ okay تعالي منا طيني. لا لا مو اريد اوزعه. انا راح الفه. بس حطه وانا الفه. لا تعالي حطي لي مي فوقه. اي ها هي ها. خليت لها زاهي. هسه يغسلون البنات. طيني زوزه شويه. ماما بعديها هناك. شنو شي بعد؟ ليش؟ تريد تسوي ليش؟ ندوس عليها؟ اي عادي. لا لا بس اعطيني شويه. اعطيني جوان، اعطيني حبيبتي. بس خليني اغسل هاي الطقع. مثلا هاي الطقعه. هاي هاي، تعال. لا لا. لا اغسل، شكو طقعة بيها. تعالي خلي لي هنا مي، اعطيني الصندج رزان. نعم. على كيفك، انتبهي رزان، بللتينا. فباعوا هنا شوية مطقعة. لا اغسل، شكو طقعة، بس عندي هنا طقعة ما اعرف ليش ما تطلع. هاي هسه نشوف شلون نطلعها. بعد وين نشوف الطقع هاي. ماما، هاي طقعة من فضلك. شو اشوف ذني؟ هاي برتقالي. هسه تعي خلي لي زاهي هنا، تعالي. لا، هنا. ايه بس مو هواي. ها هي. هلا أرسلك. لا ما اريد، ها هي، ها ما هي اريد، ما نقعتيني زوزو. لا رزان، دي يوقع على الكاميرا مي ماما. طبعا الاطفال عندهم احلى شيء المي. مو هيك زوزو، اعطيني هنا هذا بيلي، غسلي لي هاي رزان. لا ماما، انطي، حطي لي مي، لا تبللين اختك. طيب بللت، ايش بيتن حبيباتي؟ واخروا منا اثنينكم، يلا بنات، يلا تنفروا. لا كافي زاهي، هو بي، لا هذا بي، باعي غسلي هنا هذا، باعي هاي اللون. انتي وخري، خل اكب عليك مي. ركضي ركضي، راح اسوي مطر، كنا صغار هيك نسوي. لا اتبللتي، تمرضين ماما. اش ليش؟ اس هات جونة. زوزو بس خليه هنا. لحظة خلصت. ها يما البنات 10 واقول قليلات، هنا الوكحات البزونات شقويات. جوان تعالي هنا جوجو، هذا ماما حبيبتي مكان الزاهي. وقف وقف صوتك يا رزان. هسه ها انا خلصت تبعي. رزان انا شو اريد اشوف اكو طقع لو لا. اجو تعالي هنا، خلي زاهي هنا، عوفيها خلي هنا زاهي، رزان تخلي لك. زوزو تعالي هنا، خليها هاي هنا، ايه هنا، يلا. لا مو هيجي يابا، ايش سويت؟ صدق تحكي جوان، وزعي على كل الزولية. رجعي زاهي حتى نكفين، يلا. فوقها فرحانة. ماما، ترى هاي قاعد توزع مي. مو مشكلة عادي. جلفي لي مكان الطقعة زين. هاي اللي ذبت عليها زاهي زوزة. يلا لا تنقعينا قبلك، اعطيني جوان، اعطيني انا اجلسها. واخر بس قومي، نقعتي دشداشتك ماما؟ لا نقعتيني زوزو، ويلي على زوزو. الموضوع هذا كلش طبعه صراحة. بللت الكعب. لا هيجي بللتيها ماما. رزان تبللنا حبيبي. يلا ها هي شطيني، نقعتيني غسلتيني احنا مو الزولية. اي والله قتلتكم. قتلتكم. باعي هاي ما تطلع لا هاي ولا هاي، هاي بقعة صغيرة وهاي لا جارها سعبودي يقول صبرا رزان، يقول المطار مالتها محروق والله، يقول يمثلهم بدو المطار بعد ما قال يكون بدلوا المطار، يقول عبودي ما اعرف. جيب الماسح على شنو الفيديو. خوش تجي تجوان تعزوا لي نوم ما تطلع ما تطلع. ها لا ما صارت، نغسلها ذيك نغسلها نغسلها بس حرامات. باعي هاي وهاي ايش قد حاولت ما طلعت. هاي هنا كانت هاي مليانه شو اسمه احمر وش اسمه بلشر وما ادري شنو، فراح بس هاي ما تطلع. وهاي كانت الفروه فوقها. هاي شنو ما اعرف. ها هي هاي ما شهوده. ايه هي كبيرة، اي مالتنا عيني تاخذ كفايه كلها. لا لا هاي ما شهوده مالتنا فوق ما نزلتها. قلت مالتنا كبيرة لازم نخلي تبس هاي. يلا قلت على اساس هي مال الاستقبال وهي هاي. بس خوش طلعت بيضة. باعي طبعا ليش ما تطلع هسه تقول بيضة؟ باعي الزاهي فخري رزان. اجوان اجوان تعالي جيبي لي زاهي شوية، تعالي جيبي الزاهي. لا مو رزان مو انتي، هاي جوان غير قلت لها. هاي هنا حطي لي على هذا اللون شوية. يلا هسه جد فيها، يلا جد فيها رزان. إيه حيل هذا اللون الوردي، اللون الوردي، اللون الوردي يا رزان. ايه هسه خل تكمل رزان، انت تحب تعطيك اياها اغسلي. يلا لا ما يصير. يلا زوزو رشي يمي بابا، رشي يمي. ماما رشي يمي، بس رشي يمي. حيل حيل زوزة جون حبيبتي بعد بعد مو تبللتي. شو زوزو اعطيني اني خل افركها حيل. لا رزان لا ماما لا لازم قاعد استمتع. جوان طببناها تبدل ورزان هم وراها بللوا مي. رزان ما تقبل هيان معندة. حبيت اصور لكم فيديو قصير ولطيف حبايب. لهنا وينتهي الفيديو. لا تنسونا ب like باشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. مع الف سلامة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.